عسلامة ومرحبا بكم في quiz حار. كل جمعة. فريق الحراير خليكم ما تحكيوش مع الحلوين يا ولد. ايوه. قررنا بقدرة ربي جمهور الحلو هذايا نربحوا الشيك، عندكم سهرية في الحمامات. هو قال مش نجوم الحمامات، مش نجوم الادواش، جمع حمام. واللي راح من عمري راح راح راح، واحنا ملينا الرجوع. نا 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 نا. انا اللي اقترحته. انت اقترحت. انا اللي جبته لروحي معناها. نقول هيك في وجوهكم منه فمي ما عادش نحله. لا عاد كلمة ما عادش نقولها. لا لا، شاكك في جيبك. شاكك في جيبك. طيروا في العين نلعب انا. انت طاير في النقاط. انا طيرت مخي يا زلمة. يا معلم ضميرك في الشدايد يصبر، او الايام بعد عكوسات الليال. تتكلم تاع شكون تكتيك؟ تاع شكون تكتيك؟ حفلة وزهد هذه ليلة، ليلة زبات والجو حافل. حفلة وزهد هذه الليلة. quiz حار مع وليد زريات نهار الخميس على قناة التاسعة.